أخي، ما هي أكلاتكم؟ ماذا تأكلون؟ من نحن أخي الكريم؟ أما إذا تقصد ما هو أكلي، ماذا آكل، فإذا تفضل وياي للمطبخ. اليوم أريد أشارك وياكم أكلتي أو أحد من أكلاتي المفضلة، اللي هي نبدأ من الطماطة المجففة، جففناها هنا بالقرية وبيها ملح، فإذا ما تحتاج تخلي ملح بهالأكلة. شوية سمسم مقلي يعني محمص، بذور رمان مجففة، كل هالأشياء مال قرية وإحنا مجهزينها. أيضا فلفل حار حسب أنت شقد تريد الأكل يكون حار، طماطم مجففة، سمسم محمص، بذور رمان مجففة، وشوية فلفل حار. بعدين تطحنها بالإيد، لو إذا ما عندك مطحنة مال إيد تخليها بالخلاط الكهربائي وتطحنها بالطحن، تصير هيج. زيت زيتون، تريد تقدر تخلط الزيت زيتون بيه لو تخليه هنا زيت زيتون. هالسنة ما كان عندنا هواية زيتون، فجربت زيت زيتون ياني product، جيد ومقبول. زيت الزيتون البكر الممتاز، خام معصور على البارد، فخر الصناعة العراقية. بعدين تجيب خبز تنور الطين، الخبز الشعير المخمر، شم آلها ومدابش، تقدر تخليه بالزيت أولا وبعدين بهاي الخلطة وتاكل. صايمين إن شاء الله، راح ناكل ورا كم ساعة. حبي لكم.